مرحبا أصدقائي، اليوم معي دراجة جدا مميزة، سوزوكي جي اس اكس اس 750. صراحة الدراجة جدا قوية، بين 4000 و 9000 على اي جير بتحس الدراجة تسارعها رهيب، والدراجة فيها قوة، فيها حيل بشكل خرافي. طبعا غير صوت الاربعة سلندر، هاي الدراجة 4 سلندر ان لاين، صوت هاي الدراجة الخيالي اللي يا الله ما احلى. دائما تعرف انه في بالشارع جكسس، ليش؟ من وراء الصوت العظيم هذا صوت رهيب جدا بيطلع من هاي الدراجة الرهيبة. موتور 749 سي سي، نقصوا علينا سي سي ما في مشكلة، بعطيك 114 حصان. 114 حصان يا اخوان، احنا بنحكي دراجة عظيمة قوية رهيبة ممتازة. 81 نيوتن متر من التورك، يعني خلينا نحكي وخلينا نكون واضحين، هذا التورك اكثر من رهيب، اكثر من خيالي، وبخليك تكون دائما واثق من الدراجة اللي معاك باي مكان بتكون فيه. هاي الدراجة اللي اجت بعد الجي اس ار 750، اجتنا الجكسس 750 بتعديلات رهيبة، من الهاندل بار، من الاكزوست، من السوينج ارم الخلفية، من الفلتر الهواء. محرك ال 750 اللي عليها كان محرك جي اس اكس ار 750 موديل 2005، مسكته سوزوكي وعدلت عليه، قامت الهاي اند باور اللي موجوده بالدراجه كهورس باور وامور زي هيك، وركزت انه يكون عزم الدراجه ومحور قوه الدراجه على الار بي ام المتوسط. فبتلاقي الدراجه على الار بي ام المتوسط حيلها عظيم جدا، فاكثر من مناسبه انها تكون واحده من الدراجات اللي بتسيطر سيطره كامله خصوصا داخل المدينه. بس عفوا يا اخوان، خلوني اعمل هاي الحركه. سامعين الصوت؟ يعني دراجة قوية بمعنى الكلمة. الحلو فيها انه عزمها موزع على كل ار بي ام، كل 3000 4000 5000 بعطيك استجابة مختلفة تماما عن الار بي ام اللي قبله، وهي شغلة رهيبة جدا. طبعا اصدقائي، مع هيك موتور قوي بتحتاج انظمة انها تمسك الدراجة بشكل افضل، لذلك في عندك تراكشن كنترول على هاي الدراجة. نظام التراكشن كنترول بكل بساطة بيساعد على كبح قوة الدراجة بشكل انه يساعدك بالقيادة بأنماط قيادة مختلفة. هلا هاي الدراجة فيها تراكشن كنترول 1 و2 و3، وطبعا بتقدر تطفيه بالمرة. هلا اذا انت بتبلش بتراكشن كنترول 1، هاي الليفل اللي بتحطها لما بدك الدراجة تكون باقصى قوتها، ده سبورت، بدك تشد على الدراجة، بدك تسوقها بشكل يعني رياضي، بتحط تراكشن كنترول 1. بالنسبة للمود الثاني اللي هو المود اللي موجود مشان تسوق الدراجة كنورمال درايف، القيادة طبيعية داخل المدينة.
اما بالنسبة لاخر مود اللي هو المود الثالث، هذا المود موجود مشان لما تكون عم بتسوق الدراجة مطر بمناطق ممكن تزحلق معك الدراجة، لازم كثير تدير بالك وانت بتسوق. بتحط تراكشن 3، الدراجة لا اراديا بتقلل من قوتها وبتساعدك انك تمسك الدراجة بشكل كبير. طبعا مجهزة بنظام ABS امامي، ABS خلفي. الحلو بهاي الدراجة فيها لو RPM اسيست كمان. اللو RPM اسيست بيساعدك انه لا اراديا وانت طالع على الدراجة بدك تحط اول جير وتطلع من وضع وقوف تام، ما في داعي انك كثير تشد على البنزين، ما بس افلت كلتش على الخفيف بتلاقي الدراجة عم تطلع معك، بتعطيك شوية RPM عزم دوران مشان الدراجة تمشي. بالله سمعنا البطة. طبعا اصدقائي الدراجة بتهندل معي بطريقة رائعة، يعني جدا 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 سهل انك تمسك هاي الدراجة وتبلش مناورات فيها، يعني بتروح معاك بكل اريحية. بدك تروح هلا تشفت شمال بتروح بتشفت شمال. وزن الدراجة مع انه ممكن يكون اعلى او من اعلى وزن دراجة بنفس فئة ال 750 اللي هي 213 كيلو، لكن صدقا بيساعدك كثير، بيساعدك انك تحرك الدراجة بكل اريحية. من النقاط اللي حبيتها بهاي الدراجة صراحة بتحسها مع انه بتطلع على التنك بتحس اوف ضخم الدراجة، لكن مضبضبة، يعني داخل المدينة بالازمات بتحسها اكثر من رائعة. مضبضبة الدراجة بتقدر تتحكم فيها، ما في شغلات ممكن يعيقوا حركتك داخل الازمات. طبعا اللي بيساعد بشكل اكبر هو نظام التعليق الامامي ونظام التعليق الخلفي الKYB اللي موجودين على هاي الدراجة. نظام تعليق صراحة مميز، يعني اول ما تعطي بريك لهاي الدراجة بتلاقي وزن الدراجة كامل نزل على نظام التعليق الامامي وتتجاوب معاه بافضل طريقة. فهاي الشغلة رهيبة بالجكسس 750. واحدة من الشغلات اللي حبيتها كمان بالدراجة انه الكرسي تبعها مو عالي، يعني اي سائق طولك بين المتر 65 67 يكون طولك مترين عادي. الدراجة شكلها ضخم، تنك البنزين ضخم يا اخوان، طلعوا تنك البنزين، لكن بنفس الوقت ما عندك اي مشكلة اذا انت ما كنت طويل، الدراجة بتناسبك تمام. زي ما حكينا كرسي مش عالي ابدا، فهذا الاشي رائع، يعني ممكن تحط اجرك او اجرتين على الارض بيعتمد على طولك. اما بالنسبة اصدقائي لبريكات هاي الدراجة، بريكاتها بيجوا مميزين من ناحيتين. واحد بتيجي بديسكين اماميين شكلهم الهندسي بيجوا مموجين، واحد بيساعدوا على تبريد الديسك نفسه، اثنين بيساعدوا على زيادة كفاءة البريك. بيجي عندنا بريكات مخ بريك نيسن 4 بستون على كل ديسك، فعندنا 8 بستون على البريكات الأمامية. وبالنسبة للبريك الخلفي بيجي بستون واحد برضو نوع نيسن. بيمسك الدراجة، يعني مع انه بستون واحد، وانا كنت بفضل انه اذا كانوا 2 بستون من ناحية زيادة كفاءة البريك، لكن صراحة بيمسك الدراجة بشكل اكثر من رائع. ممكن انك تغير البريك باد نفسه الفحمة اللي عليه، تحط انواع مختلفة ممكن تساعد انها تزيد كفاءة البريك، لكن هذا لا يعني انه البريك ما بيمسك بشكل جيد، بالعكس البريك بيمسك بشكل اكثر من جيد. هذا اصدقائي حكينا عن ايجابيات الدراجة بشكل كبير، بس بضل شغلتين قبل ما احكي عن اي اشي انا ما حبيته بالدراجة. في نقطتين مهمات. اول اشي هاي الدراجة بتتعبى ب 16 لتر من البنزين. ثاني نقطة انه تمشي معاك اذا انت فللتها حوالي 300 كيلو، فيعني صراحة الدراجة منيحة. يعني اذا انت حاب تطلع فيها تنتقل من مدينة لمدينة فيها، الدراجة مريحة جدا. يعني انا كقعدة على هاي الدراجة ما شوف الدراجة اريح منها، مريحة جدا بالقعدة. فمع هيك رينج ممكن تعطيك يا 300 كيلو وسعة خزان كبيرة، صراحة نعم تقدر تسافر فيها، تقدر تروح من مدينة لمدينة وانت جدا مرتاح. وضعية قيادة رهيبة، وضعية قيادة لا هي شرسة ولا انها كثير عادية، لا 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 لا, لا ابدا. بتحس انه انت عم بتسوق دراجة ستريت بس بمحرك رياضي، بتحس هذا الاشي بشكل رهيب. لكن الدراجة بتضلها وحتى وضعية قيادتها مريحة جدا. يعني اذا انت عندك اوجاع بالظهر او حاب انك يعني
ما تستخدم دراجة ممكن ترهق لك ظهرك، عندك ديسك ما ديسك، هاي الدراجة الأمثل لإلك صراحة. قوة عظيمة، موتور سبورت على دراجة ستريت، يعني كومبينيشن خيالي يا اخوان، كومبينيشن خيالي. وبعدين بكل بساطة بيجيك هيك صوت، يا الله شو بدك أكثر من هيك. العجال اللي على هاي الدراجة برضو مميزين، عجال من نوع بريدجستون، وانتم عارفين جميعا شركة بريدجستون بالعجال بتصنع دائما عجال خيالية، وهي واحدة من الشركات الرائدة بصناعة الإطارات في العالم. اما بالنسبة لكم النقطة انا ما بحكي عنهم نقاط سلبية، لكن يا ريت كانوا موجودين بهاي الدراجة. اول اشي الكويك شفتر، يا الله قد ايه بتحتاج كويك شفتر يا اخوان. اول ما تكون تضرب اول ثاني ثالث تكون معك كويك شفتر، حياة ثانية، حياة ثانية 100%. وكمان واحدة من الشغلات اللي يعني بشوفها لو انه كانت مختلفة شوي كانت بتكون الجاكسس افضل فيها، اللي هي وزنها حسيته شوي مرتفع بالنسبة للمناورة فيها وحركة الدراجة. يا الله قديش مفيد وبريح، لكن بتحس لما تشد بالدراجة انه يعني قاعد عم بقلل من السرعة اللي ممكن توصلها. يعني بالفترة الزمنية اللي ممكن انت توصل لسرعة مثلا 150 200، لما تكون اكيد الدراجة اخف بشوي، كل كيلو بيفرق طبعا بالدراجات، لو كانت اخف بشوي كان راح يكون في فرق خرافي. حكينا عن موتورها، حكينا عن الشاصي، شفنا قد ايه الدراجة حلوة، سمعنا قد ايه صوت موتورها رهيب. خلينا شوي نحكي عن موضوع مثل سعرها، قطع غيارها، هل هي دراجة مناسبة لمبتدئ أو لا؟ هلا سعر الدراجة جديد موجودة بالوكالة حوالي 10,000 دينار، ممكن بزيادة بشوي. أما بالنسبة لسعرها مستعمل فطبعا بيعتمد على حالة الدراجة وعلى موديلها، لكن ممكن تلاقيها بين 7,500 ل 9,500. بشكل عام الدراجة قطع غيارها بالنسبة لغيار الزيت والأمور هاي عادية جدا، يعني مش غالية. لكن إذا بدنا نبلش نحكي عن البريكات الأمامية سعرهم شوي مرتفع أكثر. فأسعار قطع الغيار بيعتمد على إيش قطع الغيار اللي أنت عم تشتريها، مش رخيصة كثير ولا غالية كثير، متوسطة. صراحة أنا واحدة من الشغلات اللي بحبها إنه وكيل سوزوكي في الأردن وكيل قوي جدا. يعني إذا أنت بتحط له دراجتك ما بيجي بيحكي لك خدها بعد 4 أيام 6 أيام عبين ما تيجي قطعة، لا، على السريع بيحكي لك هاي القطعة موجودة، بغير لك اياها 3 ساعات ودراجتك معك. وكثير قليل ما انه يجي يحكي لك انه والله هاي القطعة غير متوفرة. فصدقا هاي واحدة من الشغلات اللي كثير بتساعد لما تشتري دراجة، ما يكون وكيلها قوي، انت بتشتري دراجة زائد بتشتري راحة بالك. هاي بالنسبة لسعر الدراجة، بالنسبة لقطع غيار، وبالنسبة لوكيلها للجي اس اكس اس 750. نيجي للنقطة انها ابدا مش مناسبة للمبتدئين. انا بالنسبة لي ما بحكي لاي مبتدئ انه يسوق هاي الدراجة، لانه صدقا فيها قوة كبيرة، فيها قوة عظيمة، وهاي القوة ممكن انت ما تقدر تتحكم فيها، يعني غير مناسبة للمبتدئين بوجهة نظري. سعرها كمان ممكن مش يكون سعر مناسب جدا لأي شخص جعباله يسوق الدراجة لأول مرة ومش عارف انه هل هاي هي الدراجة اللي بده اياها ولا لا. تمام أصدقائي، بالنسبة للسرعة القصوى اللي ممكن توصلها هاي الدراجة من المصنع تعطيك 250 كيلومتر في الساعة، سرعة أبدا مش قليلة، خصوصا إلى موتور زي 750 ودراجة ستريت، فسرعتها القصوى رهيبة جدا، من دراجات الستريت الخيالية، ستريت فايتر بمعنى الكلمة بالشارع. فاللي بقدر احكي عن السوزوكي جي اس اكس اس انكم يعطيكم الف عافية مهندسين سوزوكي، طلعتوا جوهرة من دراجات الستريت اللي انا بعشقهم وبحبهم. واي حدا حابب يقتني هاي الدراجة لازم يعرف انه اذا انت كنت اول مرة عم بتسوق الدراجات النارية ممكن تكون احسن خيار لإلك. اما اذا انت سايق دراجات قبل هيك وحابب تسوق دراجة ستريت قوية ومريحة وصوتها حلو، الدراجة تعطيك شعور السبورت بدراجة ستريت، نعم صحيح الجي اس اكس اس هي خيارك. طبعا قبل اي شيء يا اخوان كل الشكر لصديقي المهندس معاذ البيايضة
على الاس في 650 معاذ على الفرصة اللي اعطاني اياها مشان اقدر اعمل ريفيو عن دراجته المميزة الجي اس اكس اس 750 موديل 2019. وكان معاكم رائد من صفحة جو موتو فلوج. اخواني شكرا لكم للمتابعة، وان شاء الله الله يحميكم جميعا. برجع لكم بفلوج جديد عن دراجة جديدة. دمتم بسلام.